عليكم اخوان متابعي قناة منوعات ام ايا وعبدو، مرحبا بكم. هذه القبة المرابطيه اللي معروفة وغنيه عن التعريف، نحاول نعرفكم عليها. Alors عندها جوج اتجاهات، كاين واحد الاتجاه هو من هنايا من هاد الجهة هادي جهة مدرسه بن يوسف، وكاين اتجاه اخر هو من هنايا جيتي من الطلعة ولا من العطارين ولا من سوق السمارين. هذه هي القبة المرابطيه، وهذه الساحة ديال بن يوسف، مسجد بن يوسف، وهذا وبالجانب ديالو كاينه مدرسه بن يوسف. والقبه المرابطيه كما تعرفوا راه هي هذه، ها هي، غنحاول نوريها لكم.